مرحبا بالباك مات باك سيونسي باك تكنيك. دونك في الفيديو هذا باش نشوفوا بارتي من الاسباس بروجيكسيون orthogonale دون الاسباس. هذه ديما موجوده في اي اكزرسيس نتاع اسباس. يقول لك ديتيرميني لي كوردوني دو بوين اش projeté orthogonal de I sur un plan. D'accord. Donc اعطيتكم لي 4 كا اللي ديما تلقاوهم موجودين في الاكزرسيسات، خاصه دونك لي ديرني كا نتاع السفير والبلان. دونك ترى خلينا نشوفوا في الكا الاولاني كيما تشوفوا لهنا اش اي البروجي orthogonal de I sur ce plan. Donc هذايا un vecteur normal de P et aussi est un vecteur directeur de cette droite. اللي droite هذيا passant par I et deux vecteurs directeurs NP. بالنسبة لهنا تترايدر كما تشوفوا لهنا، هذايا الأش موجود في البلان وموجود في الدروات هذيا اللي هي passant par I et deux vecteurs directeurs الفيكتور نورمال نتاع البلان. كيف لهنا هذيا سفير وبلان sans tangent في الأش. دونك الأش لهنا زادا سي لو بروجي orthogonal de I السنتر نتاع السفير في البلان. معناها والأ زادا موجودة في الدروات وموجودة في البلان. الدروات هذيا passant par I et deux vecteurs normal ال NP اللي هو نورمال نتاع البلان. كيف هوني السفير هذيا والبلان sont séquents suivant un cercle اللي بالروج هذيك de centre H. هذيا c'est un grand cercle نتاع السفير. دونك الأش لهنا زادا كيف كيما نشوفوا موجودة في الدروات هذيا وفي البلان ذا. معناها الأش البروجي orthogonal de I sur le plan معناها موجودة في الدروات هذه اللي هي passant par I و deux vecteurs directeurs NP اللي هو un vecteur normal de P. معناها دونك باش نلخصوا شو نقولوا في لي 4 كا ديما الأش موجودة في البلان والأش زادا موجودة في الدروات اللي هي passant par I et deux vecteurs directeurs ناخدو un vecteur normal de P. دونك هذوما الاثنين. معناها supposons que مدلك لي كوردوني نتاع الأش وقال لك montrer que H est le proche orthogonal de I sur P. دونك شنو نعمل هنا؟ Il suffit dans ce cas de vérifier que H appartient à P et H aussi appartient à cette droite اللي هي passant par I و deux vecteurs directeurs NP. بون نتعداو للبارتي الثانية. يعطيك ايكواسيون نتاع بلان ويعطيك ان بوان، سواء هذه تجي في الكا الاول اللي شفناه ولا في الكا الثاني ولا في الكا الثالث ولا في الكا الرابع. معناها كان جات سفير هذيا سفير وبلان هذيا السنتر نتاع السفير. داكوغ. وهذا البلان اللي هو باش يعمل سيكسيون ما بين سفير ما بين بوان، والا معناها الاش نجم تكون لهنا بوان دو كونتاكت نجم يكون سنتر نتاع سيركل ميم شوز. دونك وباش تطلع لي كوردوني نتاع الاش اللي هي البروجي orthogonal دو اي سور بي. دونك ركزوا معايا لهنا حاجه سهله برشا، وهذه لاحظت عن برشا تلامذه خاصه في الكوريكسيون تاع الباك اللي ما يجيبوهاش صحيحه وفما برشا تخلويض. دونك شوفوا هالموديل هذايا ومشيوا عليه، اعملوا ريزومي عاودوا اكتبوه ومشيوا عليه تو ما عادش تغلطوا، وتابعوني لاخر الفيديو تشوفوا فما فيريفيكاسيون معناها ميثود اللي هي اور بروغرام مي باش تشوف روحك باش تطلع في ستار باش تشوف روحك الاش يندرى عملتها صحيحه ولا لا. باهي ترى ركزوا معايا لهنا. قلنا الاش البروجي orthogonal دو اي سور بي. معناها شو نقولوا هوني؟ نقولوا كو اش appartient à D كيما قلنا قبيله و دو فيكتور ديريكتور الفيكتور نورمال نتاع البلان والاش appartient على البلان. هذه نحكي تو في الكا جينيرال، تو من بعد نعمل لكم اكزامبل. دونك هذا كيما نقولوا احنا معون نتاع الخدمه. دونك الاش appartient à D اش معناه؟ معناه نكتب une représentation paramétrique نتاع الدروات هذيا. معناه x égale y égale و z égale ونكتب le point معناه x i y i و z i. وبعد الفيكتور نورمال هو a b c. نختار بارامتر الفا ولا بيتا ولا تحبوا عليه نتوما. نختاروا الفا مثلا بلس a الفا بلس b الفا بلس c الفا. et قلنا h appartient على البلان معناها نكتبوا ليكواسيون تاعو نعاودوا نكتبوا هذيا ax بلس by بلس cz
plus d égale 0. دونك شنو نعمل تو من بعد نشوفوها في الاكزامبل. جوست نبدل الاكس لهنا والايكغيك لهنا والزد لهنا باش نلقى لهنا نطلع بها الفا. هوني تلقى ايكواسيون فيها ان كونيك هولي هو الفا. طلعش الالفا تجي تعوضوا لهنا ولهنا ولهنا تلقى الاكس معناها لابسيس نتاع الاش والايكغيك نتاع الاش والكوت نتاع الاش. دونك تراه تبعوا معايا في الاكزامبل هذايا. دونك في الاكزامبل هذايا شنو عندي نعاود نقول نكتب اش كذا كذا. دونك سينيفي كو اش appartient à d i n p والh appartient à le plan. Donc signifie quoi que x égale y égale z égale نحط ال i 1 2 1 والفيكتور نورمال هو 1 1 moins 1 كما تشوفوا هذا الكل تحطوا فيرتيكالمون اما في بلاصه الاكس والاي والزد تولي تختار بارامتر الفا مثلا معناها بلس الفا moins alpha et نكتب le plan x plus y moins z moins 5 égale 0. signifie توا اش قلنا نعوضوا الاكس لهنا والايكغيك لهنا والزد لهنا. نعاود نكتب هذيا x égale 1 plus alpha y égale 2 plus alpha والزد égale 1 moins alpha. نعوض توا et قلنا 1 plus alpha plus 2 plus alpha moins 1 moins alpha moins 5 égale 0. دونك البريون توا دوره ما غير تقعد تحسب له في الورقه. حاول باش تعمل له الورقه اللي بيه الفايده معناها اللي احنا حاجتنا بيه باش تاخذ نوت كامله. دونك هذايا طلع له الالفا في البريون. دور البريون لهنا 1 بلس الفا بلس 2 بلس الفا هنا موال برا moins 1 plus alpha moins 5 égale 0. Donc 3 alpha moins 3 égale 0. Donc finalement alpha égale 1. Donc قينا alpha égale 1. Donc هنا alpha égale 1. تعوض لهنا الالفا كان لقيتو كالكول يطلب حاجه تعمل في البريون. Donc x égale à combien égale à 2. Y égale à combien égale à 3. Et z égale à combien égale à 0. Finalement, ainsi que h de coordonnées quoi 2 3 0. Donc هذا هو تعمل النظام هذايا بقدرة ربي ما تغلطش بكل. دونك enfin كما وعدتكم نوريكم الميثود هذيا. راهي الميثود هذيا اور بروغرام جوست اوتي دو فيريفيكاسيون معناها جوست باش تعمل فيريفيكاسيون باش تشوف يندرى البروسي معناها لي كوردوني تاع الاش صحيح ولا لا. دونك ركزوا معايا في هذيا. دونك ديريكت نطلع الاش شوف اش تعمل سي 1 موان فوا معناها هنا 3 اعداد بوان فيرغول تحط 2 موان كيف تحط ال 1 موان. دونك هذا الموديل نتاع كيفاش نطلع لي كوردوني نتاع الاش. دونك نحسب توا البي دو اي. بي دو اي سي كوا البي دو اي هي تبدل هذيا بالاكس معناها هنا بي دو اي سي اكس اي بلس ايكغيك اي موان زد اي موان 5. هذه نحسبوها مع بعضنا. باش نلقاو 1 بلس 2 موان 1 موان 5 نلقاو موان 3. هذه بي دو اي حسبناها. توا نحسبوا النوميراتور. النوميراتور هو ديما يتحط لهنا كيف سي ا كاري بلس بي كاري بلس سي كاري. دونك نحسب ا كاري دونك 1 او كاري بلس 1 او كاري الا والبي والسي معناها نتاع لي كوفيسيون تاع البلان ا كاري بي كاري سي كاري. دونك بلس موان 1 لو تو كاري نلقاو قداش موان 3. دونك فينالمون نحط الموان 3 هذيك باردون هنا 3 باردون. دونك سي 3 ديما هذيا باش تلقاو بوزيتيف. دونك 3 هنا 3 هنا 3. دونك البي دو اي هنا موان 3 موان 3 موان 3. وهناش نحط الا والبي والسي. الا لهنا البي لهنا والسي لهنا. دونك 1 1 موان 1. وهكا نحسب الاش راه نحسبوها توا 1 موان نلقاو بلس 1 صافي 2. ريتو هذه موان 1 بلس 1 صافي 2. 2 موان هذه زاده بلس 1 تولي 3. وهذه 1 موان موان 1 صافي 0. هكا لقينا فيت في الاش. دونك فينالمون نعطيكم الفورمول جينيرال. نحسب قلنا البي دو اي هي ا اكس اي هذه اذا كان عندي هكا في الكا جينيرال بلس بي اي اي بلس سي زد اي بلس دي. هذه نحسبها فيت في
ونحسب النوميراتور اللي هو a كاري بلس b كاري بلس c كاري، وديريكت نحط الاش في هذا الكل في البريون. ها x i moins a pi sur grand n y i moins b pi sur grand n et z i moins c pi grand n. وهكا ضربه واحده نلقى لي كوردوني نتاع الاش باش نشوف يندرى اللي انا عملته في الورقه نتاعي يندرى صحيح ولا لا لي كوردوني نتاع الاش. ان شاء الله تكونوا استنفعتم من الفيديو هذايا، والى اللقاء في فيديو اخر.